قرار مفاجئ للشوي. مساء الخير يا حبايب قلبي، وحشتوني. كل القنوات وحشتني قوي. نفسي فعلا كلنا نتقابل. لان انا حاسه ان انا اعرفكم كلكم واحد واحد. قرروا في البيت ان هما هيشوا. قرار مفاجئ طبعا. اللحمه انا طلعتها من الصبح على اساس ان احنا هنشوي بالليل بقى، طبعا في الفراندا كده ونشوي براحتنا. طلعت الريش وطلعت دي قطعة نيفة هقطعها برضو هشويها، وريش دي وهعملها دلوقتي وهنشوي دلوقتي. ازاي لازم تتساب؟ لا مش هسيبها، وهوريكم هنعملها ازاي، واوعدكم ان انتوا هتاكلوا احلى مشاوي في الدنيا كلها. وده هنا عندي المنديل عشان اعمل الطرب، واللحمة المفرومة للكفتة، وهعمل منها برضو الطرب. المكونات اللي انا هحتاجها معايا: ملح، صويا صوص، خل تفاح، قوطة، ليمون من اللي هو على فكرة ب11 جنيه ده، ولا ب10.5، مرضيش احط من الرخيص. وحطيت ده المنديل اللي هعمل بيه. وهنا عندي جوزة الطيب، هي انا هبشرها فريش يعني. التوابل اللي انا هحتاجها: طبعا مفيش مشاوي الا بالسماق، فانا عندي سماق، فلفل اسود، بهارات بسيط قوي، زنجبيل، وهنا دي نص معلقة بابريكا على اساس ان انا هحطها على الكفتة، وقرنفل وحبهان وربع معلقة خردل هحطها على البصل المبشور. وطبعا كلنا بنبشر البصل وعارفين بيتبشر ازاي. انا هبشر الحاجة هنا في الكبة سوري، وابتدي احط عليها المكونات واوريها لكم. خلصت البصل في الكبة وحطيته بقى في الخلاط، بس انا فركته بايدي كده فركة صغيرة. هضيف عليه مكونات كلها، التوابل كلها، وهقطع قطايه. اشيل بس دي. ضربتهم بقى كلهم في الخلاط. هحط ما يعادل معلقة صغيرة خل تفاح، انا حطيت نص قطايه، ومعلقة الصويا صوص. الصويا صوص بقى هي اللي هتخليكي تتبلي الحاجة دلوقتي، وعقبال ما تشغلي الفحم وتخلصيه هتبتدي تشوي وتاكليه في ساعتها. رينج لايت فصل مني مش شغال تاني، فيا رب الإضاءة تكون واضحة. دي بصلاية عليها ملح فلفل اسود فقط وشوية سماق. فضيت المية اللي فيهم، فركتهم وصفيت المية اللي فيها، حطيتها هنا على الصوص اللي انا هحط فيه اللحمة، وابتدي امزج دول مع بعضيهم. بصل بس. ده شكل الكفتة بعد ما خلصت. هضيف عليها معلقة من الصوص اللي انا هعمله على اللحمة. ما تخافوش مش هتفك، ما تخافوش. وابتدي احط الريش بقى هنا. طبعا انا هفركها كويس قوي بعد ما احطها كلها. معانا حتة الطرب، احنا بنحب الطرب سمين شوية. دي كبيرة. بسم الله. ادي اول واحدة، دي انا مخلياها للكفتة. نعمل كفتة اهي. ادي واحدة. احلى حاجة بقى الطرب ده تحفة.
انا بحبه جدا. هعمل بس كده ايه، واحنا كمان واكمل الباقي. هما بقى عليهم السلطه واكمل الباقي. وزي ما قلت لكم انا بسمعكم بشاهدكم عليهم، هما السلطه كل اللي في البيت، السلطه والفحم. نمتع بس الفراغ هنا كده وخلاص. ودخلنا بقى البرندة نشوي، احلى شوي بصراحه. بحب اول لما نتجمع كده الاسره كلها كده ونبتدي نشوي. ودي عندي في بقيه جناحه، مايا بتحب الجناحه جدا، فعملت لها شويه جناحه معانا. خلصنا. دي الريش والطرب والكفته. ما تخافوش، اعملوا الكفته زي ما قلت لكم مش هتفك منكم. اذا حسيت ان هي هتفك، معلقه نشا صغيره. شوينا في الفرندا، الجو كان جميل جدا، بس هم عايزين يتفرجوا على التلفزيون وقالوا لي لا ندخل جوه. عملنا معاها سلطه طحينه، عملت معاها مايا اللي عملت معاها سلطه قوطه. جربوا الطريقه دي. الحمد لله ان انا قدرت انقذ ما يمكن انقاذه. يعني هي مايا متخصصه السلطه، كلهم ساعدوا في الشوي. كان هيتحرق، الحمد لله لحقته. يا رب يعجبكم، بالهنا والشفا، واشوفكم على خير في فيديوهات تانية ان شاء الله. باي باي.